تعرف منو قتل حجي ماجد؟ شلون؟ يعني هم اختفى؟ بالحلقة القادمة ريف تغيرت مشاعرها، لكن شنو السبب؟ ليش أحمد طلع كذاب؟ قولي كذابة. الماس مكسور، غدا 11 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا، وعلى شاهد VIP الآن.